حيا الله. كان ميت. لا تزيدوا لايمه. من يتلوم؟ هذا يتلوم؟ اللايمه من ساسه لراسه. اشوفه متلوم، هذا يتلوم، هذا لو يتلوم ما شال دراجة من قدام الباب. الشيطان حضر. شيطان، تو الشيطان حضر. والانسان يغلط. يغلط نعم. ما معصوم من الغلط. صح عندي، لكنه ما كل يوم الغلط، الغلط واحد يتعلم من الغلط مو كل يوم. وخير الخطاؤون. صح. التوابون. توابون، توب هذا ما يتوب. هذا ما يتوب ذي، هذا ما يتوب. على الخبير لو. خبير ذول مستفهمين هناك. هناك تنوم ما لا تعدي عسامان. خبير خبير خبير. يومين وهو يعسل. يومين، يوم وحده فهد الدراجة ما اقبلها. ما اقبلها الدراجة، ما خلى فيها طالبه رزق، كسرها الدراجة. نكرت عليها شيء. كسرها الدراجة وانكرتها وجايبينها لي في الليل. في الليل تعرفوني ما اشوف وايد في الليل. جايبينها في الليل لا؟ ما مخلي فيها، الله يعلم تحت وش فيها الدراجة. ما بها الدراجة فهد، خلي يشيلها. بس شيلها باكر ملتقانا في المركز. ما طلعت بها مكان. ما طلعت انا ما مسؤول عنك، انا اقول لك دراجة ما اقبلها. مرة. انت تبع عليه فلوس. هي نعم يغرمها، يغرم قيمتها ويشيلها. يشيلها. مرة بما شارنها انا بذمنها عليه ويشيلها يوديها عنده، بغى يحطيها بالبيت، بغى يعقها ترتيبه. زين انا لا بدراجه. ما يوم ما تبى دراجة وش شليتها؟ انا مجرد اني استانس بها واسوق. استانس ما عندك كان خذت لك دراجة. الشيطان حضر. الشيطان ما فهد، الشيطان ما شيطان ما يمشي عندي. انا بس دراجة ما قابلنها. الحين على الخبير له؟ ما لا انا اقول لك خبير ما خبير ما يمشي عندي. انا دراجة ما اقبلها. ما خلاها مكان، ما عفد بها مكان، شو اللعبة كيوم كسرن ما خلاها مكان. هذا لو باكر تبس يبشتكي عليه. عنده اوراق. عنده اوراق انزين، عنده اوراق يعفد بيوت لوادم بعد كسر على سامانهم. يقول عندي اوراق. انا ما سرقت. لا ما سارقينها، وش على انت ماخذ؟ ويشيل دراجتك تو احنا ما بنتم كذا. فهد جايني في الليل، انا في الليل انا كيف اعرف الدراجة وش سوابها وش بفحص الدراجة. ترى امس شال الدراجة. بفحص الدراجة انا بفحصها، انا ما بستلم دراجتي ما تغير بيها. ما تغير كذا، انا ما اعرف وش فيها، بفحصها بشوفها. دراجة موقفه. اركب. اركب عندك. وين بعد وين؟ اركب وراك. دراجة موقفه. يا لا حول باقي قبل كثاره. بشوف الدراجة، شوف خلي الاشارة شغالة تصرف كهرباء. تقلبنا تقلبنا، انتبه. اقلبك وش اقلبك؟ اترياكم ولا اروح؟ لا يلف انت روح. بعد الليل جرب الدراجة ما هو ماشيها. وين انا اسوق فيها بالليل هاي اطلع فيها؟ انا عارف انه بيخربها ما بيخليها الدراجة. ما عليك. تو هذا اللي تلفونك احسب سيارة وراك. والله ما عليه، سامح سامح يا ابوي فهد، هذا ما يتسامح، هذا كم مرة تسامحه؟ متلوم. ايه متلوم، اشوف وين يتلوم به؟ عشان تسدك تمزر بطنك مرة ثانية ما تعدي على حلال غيرك وتشله. زين انا ما شال من عند حد غريب. بس لا تخابر لا تخابر زين. انا شال من عند حد غريب، انا شال من عنده هو.